مرحبا بكم بسلسلتنا سلسلة الأعمال الموصلة إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من غسل ميتا فأدى فيه الأمانة ولم يفشي عليه ما يكون منه عند ذلك خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. من حفر قبرا بنى الله له بيتا في الجنة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. شاهد السلسلة الأعمال الموصلة إلى الجنة مع الترجمة الأردية يوم الجمعة في المدينة المنورة في الساعة 2:30 الظهيرة، وفي باكستان في الساعة 4:30 مساء على القناة المدني. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.